احنا عندنا كلمه سيدي العريان دي كتيره قوي، غير فيلم امير الظلام طبعا اول ما سمعناها افتكرناها تهريج وان هو يعني بيتريقوا، لكن فعلا في سيدي العريان، ومش سيدي العريان واحد، ده سيدي العريان ثلاثه سيدي العريان. سيدي العريان اول واحد هنتكلم عنه كان في القرن ال13، ده اسمه برسوم ابو المفضل. ابوه كان راجل ميسور الحال اللي هو ابو المفضل، وده كان كاتب لشجره الدر في مصر. كانت مراته من عيله اسمها تبيان او تبان، ودي برضو عيله كبيره، وابنهم كان برسوم. مات الاب وساب ثروه كبيره جدا، الثروه دي طمع فيها خال برسوم، فصمم ان هو يستولى عليها، وفعلا استولى عليها. وكان برسوم اللي ساعات كانوا بيندهوله برسوم تبان على اسم والدته يعني. وفعلا برسوم زهق وحس بقهر، وان الناس طمعانين والناس وحشين واشرار والشر ملا البلاد وكده، فزهد في الدنيا كلها وساب الدنيا وساب كل حاجه وراه على دير في المعصره اسمه دير ميركوريوس. والدير ده بيقولوا عليه برضو ابو سيفين. دخل هناك وزهد الدنيا كلها، وفضل حتى ما رضاش يلبس بقى حاجه غير حته جلد ماعز كده يداري بيها عورته او حته من الخيش، وخد كهف في الدير كده وعاش فيه وبقى يتعبد ويصلي وما بيعملش اي حاجه، لغايه ما صيته عالي جدا وذاع للمسلمين والمسيحيين. كانوا بيروحوا ياخدوا منه البركه وحاسين ان هو راجل مبارك، وكانوا دعوته تبقى مستجابه وطريقته ممكن يشفي ناس، ممكن يدعي لهم، الحاجات دي. انما كان صيته زايع جدا، وخصوصا ان هو لما دخل الكهف اللي جوه الدير كان فيه تعبان، قدر بصلاته وترانيمه ودعاء انه يستأنس التعبان ده. فضل ملازمه 20 سنه، وفضل برسوم حتى كنيسه اسمها كنيسه برسوم بعد كده فضل يتعبد، وفضل 20 سنه على الحاله دي عريان، ما يلبسش لا شتاء ولا صيف، لدرجه ان جسمه كان اسود من كتر الحر ومن كتر السقعه، ما بيلبسش حاجه خالص غير حته الجلده اللي هي من الماعز او حته الخيش اللي بيقطعها عشان يلف بيها يغطي يستر بيها عورته يعني، لغايه ما مات في المكان ده. والكنيسه دي موجوده في المعصره. كان ايام الحاكم بامر الله طلبوا الرهبان ان هم يعني سمح للرهبان انهم يبنوا ليهم كنيسه خارج القاهره، فخدوها في المعصره في حلوان، وعملوا الكنيسه ديت وقعدوا فيها وسموها كنيسه الشهيد ميركوريوس. كلامهم غريب صعب قوي. وقعدوا فيها وفضلت لغايه واتدفن فيها برسوم العريان او سيدي العريان، بس ده المسيحي. نخش بقى على سيدي العريان بتاعنا بقى. انتوا فاكرين طبعا فيلم عادل امام بتاع امير الظلام لما قعدوا يقولوا شلاي سيدي العريان، كلنا كنا فاكرين ان سيدي العريان دوت افيه يعني في الفيلم او حاجه يعني، لكن الحقيقه ان في عريان، في سيدي العريان اللي هو برسوم في كنيسه الانبا برسوم اللي في المعصره، وفي سيدي العريان اللي في الرواعي برضو عريان اسمه ابو بكر. بس احنا عندنا بقى الناس دي نوع من انواع المجاذيب، يعني مش مجاذيب كمان، لا يعني من انواع الناس اللي عقلها شويه مش مكتمل، يعني عندهم تخلف، وفي فرق بين المتخلف والمجنون والمجذوب، نتكلم في الموضوع ده. لكن عم بكري بقى ده اسمه علي البكري، وده كان راجل غلبان قوي ملوش في اي حاجه. هم اخين، علي البكري وكان ليه اخ تاني. علي البكري دوت كان بيمشي كده في الشوارع في وسط البلد كده في حته اسمها الرواعي في المنطقه دي، وكان اللي يديله اكل اللي يديله، ساعات يقعد من غير اكل فتره طويله ويبقى هيموت من الجوع وهيموت من العطش وحاجات كده. بس انا عايزه اقول حاجه، يعني المجذوب لا بيحس بجوع ولا بيحس بعطش ولا برد ولا شتاء، دي معلومه كده على جنب. لكن علي البدري دوت كان راجل غلبان يعني، فكان يمشي كده دايما كان حالق دقنه، ودايما الناس تعطف عليه وتديله، يقولوا عليه زي ما بنقول علينا احنا كلنا في مصر، يقولوا ده بركه، ده بتاع ربنا، ده راجل مبروك، ده كريم، الحاجات بتاعتنا دي. فكانوا بيقولوا عليه البركه وان الراجل ده مبارك، يعني راجل غلبان كده. فكان الناس تعطف عليه شويه وشويه يعني يموت من الجوع والعطش وكده. واخوه كانوا فقراء جدا، فاخوه جات له فكره يعني لا الناس بتعطف عليه وبتديله، فجات له فكره ان هو ياخد اخوه دوت ويستغله استغلال بقى جامد يعني. فاخد اخوه ما خرجوش من البيت وخلاه يربي دقنه ولبسه كويس وقعده في البيت، وقال للناس اخويا جات له كرامات وربنا كده اداله الولايه بقى ولي من اولياء الله الصالحين. وراحوا بقى وربى دقنه، راجل قاعد ما بيتكلمش ولا بحاجه. فالناس بقت تديله اكل وتديله بقى شرب ويديله هدايا وعطايا، لغايه ما تخن جدا علي بكري ده، تخن من كتر الراحه اللي هو قاعدها والاكل اللي بياكله. واخوه بقى هو وكيل اعماله، بقى ده البيضه اللي بتبيض له الذهب، بقى تجيله عطايا وهدايا وفلوس وناس وكل الاعيان كل الستات ولاد زوجات التجار كلهم بييجوا لعلي البكري علشان ياخدوا منه البركه، وانه بس يشوفوه كده او يشوفهم ربنا يبارك فيهم على طول، ويدي لكل واحد على قد الحاجه اللي هو محتاجها. فكانوا بيثقوا في كده. واخوه طبعا كان عامل الشغل التمام يعني. ومات علي البكري، فراحوا عاملين له دفنوه في نفس المكان في نفس الاوضه اللي كان قاعد فيها، زاويه كده صغيره في الرواعي معروفه بمسجد البكري دلوقتي، وبتعمل له مورد، حتى اخوه مات بعدها، وبتعمل له مورد يبقى فيه اغاني بقى واناشيد وذكر ومولد. عشان مين؟ عشان سيدنا العريان علي البكري.
لي. لكن سيدنا العريان بقى اللي هنتكلم عليه النهارده هو سيدي العريان، اللي هو واحد كان من عيله كويسه جدا جدا في مكان بين قنا والاقصر كده. المكان دوت خرج مع ابوه مره للقاهره، ولما رجع ما رضاش يروح البيت كده فجاه، وهو ميسورين الحار جدا، حب حفر حفره جنب الترعه كده، حفرها بنفسه 2 متر 2 متر وشويه، وراح قاعد فيها. فضل قاعد فيها 55 سنه، وناس بتقول 60 سنه. فضل قاعد في الحفره دي 60 سنه عريان تماما، الا من بطانيه خفيفه كده ساعات بيحطها على وسطه وساعات بيحطها على ظهره يقعد مكون بيها، لكن ملوش دعوه باي حاجه. قاعد في حفره في وسط الشارع بين القريه بين الناس رايحين جايين عليه، وهو قاعد عريان تماما في قلب الحفره دي، لا عايز يكلم حد ولا يقابل حد. كانت الناس تروح بقى تتصور معاه، واللي يجيب له اكل. كان يحب ياكل السمك، وساعات كان يطلع من الحفره دي يروح على الترعه يصطاد منها السمك، ويقولوا كان بياكل السمك ني كمان، ويرجع الحفره تاني. سيدنا العريان دوت قعد اكتر من 55 سنه في الحفره دي. لما عي كان رافض الدكاتره ورافض كل حاجه ورافض الادويه، ما بياخدش اي حاجه، ما بيسمعش لاي حاجه، زي ما انتوا هتشوفوه كده في الصور، مش عايز اي حاجه لغايه ما مات. راح دفنينه في نفس الحفره اللي هو قاعد فيها، وعملوا عليه مقام وسموه مقام سيدي العريان. بيتعمل له مولد كبير جدا، لان طبعا كان ده من الحاجات الحديثه، يعني بيتعمل له مولد كبير جدا اسمه مولد سيدي العريان، وشلاي سيدي العريان. بس